بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. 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 الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله. لا ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. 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 من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. الله أكبر. من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. من الجنة والناس. لا إله إلا الله لا بسم الله الرحمن
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من الجنة والناس لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم बेटा आप कसर किस दफा कर रहे जैसे पढ़ रहा हूँ वैसे कर लो जैसे कसर कर लो कभी तवस्सुत कभी कतूल कर लो सारी वजूद इख्तिलाफ जायज़ में सारी हो जाएंगे मैं कसर से वक़्त किया मैंने तवज्जो से इहदिना الصراط المستقيم اهدنا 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 الصراط المستقيم एक रिवायत में पढ़ रहे हैं फिर था वल्लफ़्ज़ फ़ी नज़ीरिही कमिस्लिही जब रिवायत बदल गई तो आप मुख्तलिफ पढ़ सकते हैं कसरत व तूल के साथ सिरात الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم बेटा أنعم ऐन को वाज़ेह कर दो أنعمت दोबारा पढ़ो पढ़ लो عليهم तक عليهم पढ़ा तो صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا ولا الضالين. ألف لام ميم. आप प्रयास सकते के अंदर कसर तवस्सुत तूल के साथ पढ़ सकते हैं, सकता के अंदर बारी कसर भी पढ़ सकते हैं, तवस्सुत तूल भी। वैसे अगर मौकूफ़ वाले मजरूर या मदमूम हो अब राम के साथ भी करते हैं, इस्माम के साथ पढ़ सकते हैं, तो यहाँ है मफ्तूह। غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فيه هدى للمتقين. فيه هدى للمتقين.
الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون फिर तूल तवस्सुल कर ले। आपको पता कसर के साथ तीनों वजह आ सकती है। कसर तवस्सुल तूल तीनों आ सकते हैं। तवस्सुल का तवस्सुल तूल, तूल का सिर्फ तूल। तो मैंने कसर के साथ सिर्फ कसर पढ़ दी। وبالآخرة هم يوقنون हाँ, लेकर याद रखिए सुनने वाले, बेटों ने पढ़ा है, चाहे वो कसर पढ़ते तवस्सुल पढ़ते तूल, तीनों जायज़ थी, पढ़ सकते थे, कोई हर्ज की बात नहीं। वैसे मैंने बताया कसर पढ़ी आप कसर कर लो, तवस्सुल पढ़ो आप तवस्सुल कर लो, तूल पढ़ो तूल पढ़ लो। तवस्सुल पढ़ लिया है कि नहीं? وبالآخرة هم يوقنون लेकिन आपके इल्म में तूल के साथ आगे तवस्सुल कसर नहीं आता, तवस्सुल के साथ आगे कसर नहीं आता। والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.